وقف مع أهله في السبعين بيحتفلوا بعام قادم ويبتسموا. وقف يذكر ليالي الحرب ونياشينه اللي في الدواليب، وذكرى وهب لها جسمه. وقف يذكر غنى المولد وصوت جولييت من الشرفة، كيف الموت سرق نورها فخلى ثنائي يتقسمه. ضحك فجأة بصوت عالي ومات علشان طلع فاكر أسامي أصحابه بالواحد ونسي اسمه. تخيل. شاب في العشرين بيفقد كل يوم ذكرى، بينسى قصيدة يوميا ويسمعها من الأصحاب على القهوة، يسقف زيهم بالضبط ويسأل عن مؤلفها، يحضر في المساء عفاريت تخص الذاكرة والروح ويصرفها. تخيل موقف الشاعر قصاد شعره وهو في كل يوم مجبر ينقي شطرة بإرادته. نفسي بقى كفاية، انا مش عارف انتوا شايفيني عاقل ولا شايفيني مجنون. انتوا ساكتين ليه؟ محد يرد. لا تسكت، لا تسكت، اسكتي اسكتي. هو فين؟ اسكتي. لا مش هسكتي. لا مش هسكتي. مش هسكتي. مش هسكتي بقى. اسكتي. مش هسكتي. تخيل لو نده لحبيبته في الشارع سألها الساعة كام بالضبط. تخيل لو في شارع ما تمر وابوك يفوت بعديك، يقع بالسكر العصبي توطي عليه منين بيتك يا عم الحاج وانا وديك. ساعتها الموت يكون قد كان. تبص عليك في كل نهار تفاجأ بيك كأنك نص أغنية، نص كمانجة مدبوحة وشبه حياة، شبح بيأدي وردية لشخص ما، كأنك ديب بينظر على الطبيعة بخوف فبيهاجم ساعات نفسه حفاظاً على الهجوم جواه. إذن مش هنتظر حتى يجيني اليوم وأنساكم، أنا عشمي من الدنيا أموت مرتاح بذكراكم. هسميكم عشان منساش أساميكم، هسميكم. فأمي هتبقى تلج ونار، حرارة وبرد في راحتنا، وأسمي الأصدقاء أشجار وهزرعهم قصاد بيتنا، وهسقيهم عشان لو يوم أنا مريت خانتني الذاكرة فجأة وقمت نسيت أموت فاكر أساميكم كما الليالي الممطرة. يا صحابي الأسامي مش هتفرق في المصاير، مش عشان نذكرنا بيها بس لأجل العاشقين يلقوا حاجة يكتبوها ذكرى تحت الأسورة. أنا وصديقي في المراية موت بيتشفى في زهايمر،
الموت في ظني ذاكرة من عزرائيل، أما الزهايمر عزرائيل للذاكرة.